الشباب، صافا لاباس عليكم؟ كلشي بخير، صحة مزيان ان شاء الله. غادي نحاولوا نشوفوا ليكزيرسيس الاول اللي كيخص كيفاش نقدروا نصاوبوا واحد لونسين ديال واحد لا فارماسي. هاد المسألة هادي ولا هاد العملية هادي نقدروا نطبقوها حتى على لي بروجي د فان ديتيد ديالنا على حسب لاكتيفيتي اللي غتخدموا عليها ولا على حسب البرودوي اللي غادي تبريزونطيو. نقدروا نديروا ليه مثلا لا بوتيك ديالو ولا لو ستوند ديالو. دونك على حسب ديك الساعه كل واحد ولا شوا. كاين اللي غيدير مثلا باغ اكزومبل الا غندير مثلا شي سونتر سبورتيف، راه يمكن يدير سونتر سبورتيف كومبليمون. يعني كاين اللي يخدموا هاد المساله هادي، كاين اللي يدير ريستورون نفس الشيء، كاين اللي غيدير شي برودوي. دونك ميو يخدم عليه يعني كيف تنقولوا بهاد الطريقه هادي. دونك غادي نشوفوا حنا طريقه سهله باش نقدروا نخدموا اون سين. فوالا اللي تلاحظوا. دونك نقدروا نخدموا بهاد العمليه هادي. غادي نحاول نمشي معكم طاب بار ايطاب حتى نوصلوا ان شاء الله لهاد الريزلتا هادي كيف ما شفتوا معايا. دونك نورمالمون هذا لو فيشي دو طرافاي اللي ديجا خدمت عليه انايا على باز. دونك غادي نحاول نرسم لكم الكونتوني ان شاء الله اللي غتخدموا عليها. دونك اول حاجه غادي نبدا بها، غادي نحاول نكري نوفو دوكيمون. فوالا. دونك انا اول حاجه غادي ندير غادي ناخذ كيب. فوالا كيب ديالي غادي نحاول نعطيه يعني لا فاساد صافي اللي كنهضر على الواجهه تقريبا غادي نعطيها 4 متر، يعني 400 في اكس 400 سنتيمتر. لا هوتور غادي نعطيه 450 يعني 450 سنتيمتر. بالنسبه للزاد ما كيهمنيش لحقاش ما غاديش ندخل حاليا لانتيريور. دونك هنا غادي نحاول اول حاجه غادي ندير نرجع لو كيب ديالي في النيفو 00. دونك غادي نسيليكسيوني لو كيب. عندنا فيه في لاطاي 450 يعني 450 في لا باغ داتريبي. دونك ملي كنسيليكسيوني شي اوبجي راه ديريكتومون كنشوف هنايا باش كيبانوا لي بارامتر ديال هاد لوبجي اللي انا مسيليكسيونيه. دونك عندي في لوبجي هنايا 450 في لا هوتور ديالو 400 في اكس زائد خليتها باغ ديفو 200. هنا لي سيغمون مغاديش نقيسهم دابا حاليا. هنا غادي نجي لاطاي لحقاش هاد لاطاي اللي عندي هنا هي اللي كتكون عندي حتى هنايا في هاد لاباغ هادي اللي كنسميوها لاباغ دي كوردوني. نورمالمون هادي الا جيت نغير في اكس راه اوتوماتيكمون غادي يغير ليا حتى في اكغيك و في زد. هادي وقتاش كنولي نتحكم في كل اونغل بوحدو حتى كيكون لوبجي ديالي مكونفيرتي ايديطابل. مي ملي كنبغي نغير كل اكس بوحدو راه كنجي نسيليكسيوني ديريكتومون هنا في لوبجي. يعني ما كنحاولش نجي لهادي ملي كيكون عندي لوبجي ديالي مازال بارامتريك. ملي كنقول بارامتريك صافو دير مازال كنتحكم ليه في لي بارامتر ديالو لا طاي ديالو اي لي سيغمون. بون هادي من جهه. دونك انا عندي 450 عندي هنايا بوزيسيون عندي لا طاي عندي روتاسيون. حاليا كتهمني هنايا لا بوزيسيون هي اللي كتهمني. دونك عندي 450 هنا غادي نجي غادي نعطيه 225. علاش؟ حيت هو باغ ديفو كيجي نازل بلا مواتي ديالو على النيفو 00. يعني 450 صافو دير 225 الفوق و 225 بقات لتحت. انا هذيك 225 اللي بقات لتحت غادي نحاول نطلع بها. دونك اش غادي ندير؟ غادي نسيليكسيوني الكيب ديالي عندي 450 غادي نجي لاكريك وغادي نعطيه 225 ونفاليدي اونطري. اوتوماتيكمون كيطلع ليا النيفو 00. هذه من جهه. مساله اخرى غادي نشوف لحقاش ليكزومبل اللي وريتكم غادي نحاول ندخل الفيشي فينال. فوالا بقاو لي بهذا الشكل هذا. دونك هنا غادي نشوف نورمالمون عندنا واحد لوفيرتيغ وعندنا الفوق فين غادي تكون لونسين يعني البانو اللي غادي يكون فيه البوبليسيتي ولا اللي غتكون فيه اللوغو مثلا والسميه ديال لا فارماسي والاكتيفيتي ديالها. دونك غادي يكون في هاد لابارتي هادي. دونك غادي يكون عندي هنا واحد لوفيرتيغ وغتكون عندي هاد لابارتي اللي غتجي خارجه واحد شويه. فوالا المهم غادي نشوفو كيفاش نديرو هاد المساله هادي. بون غادي نرجع هنا غادي نحاول نكونفيرتي هاد لوبجي هذا نرجعو ايديطابل. كنسيليكسيوني الكيب ديالي وكنجي لهاد ليكون هذا
اللي كنكونفيرتي بها لي زوبجي. دونك كيقول لي هنايا اوتوريزي لي موديفيكاسيون، يعني نقدر نكليكي ديريكتومون على هاد ليكون هذا ونقدر نكليكي على السي، كنجي كنكليكي على السي مباشره اوتوماتيكمون كيتكونفيرتا لوبجي ديالي. دونك كنسيليكسيونيه كنكونفيرتيه، غادي تلاحظوا بلي الشكل ديالو تغير، يعني شوفوا معايا الشكل ديالو كيفاش كان في الاول، ومنين درت ليه كونفيرتي ولا الشكل ديالو بوليغونال. مساله اخرى ردوا ليها البال، شوفوا معايا هنايا، هنا نورمالمون هاد لوبسيون ديال اوبجي راه ما غتبقاش، هاد لوبسيون دوبجي اللي فيها لي بارامتر برينسيبال يعني لا تاي لي سيغمون، اون فوا كيتكونفيرتا كتانيلا هذيك لوبسيون ما كتبقاش تبان. علاش؟ لحقاش ديك الساعه كيقول لي عندي الحق نتحكم فيه كيف ما بغيت جلوبالمون، يعني كيقول لي عندي الحق. هنايا لاحظوا معايا عندنا واحد لي 3 مود، هاد لي 3 مود هادو ملي كيكون لوبجي ديالي مازال بارامتريك راه ما كنتحكمش فيهم. لاحظوا معايا هنا ها هو بارامتريك، خليت مود بوين كيعطيني والو، مود اغير ما كيعطيني والو، مود فاس ما كيعطيني حتى شي حاجه. مي ملي كنكونفيرتيه غادي تلاحظوا بلي الشكل ديالو تغير، وهنايا ولا هذا بلو، سافوليغ عندي هنايا مود بوين، مود اغير، مود بوليغون. راه كل واحد كيمشي عنده والا كيعطيني السميه ديالو. مود اغير الى في مود بوين الى خديتو راه كيولي اكتيفي لي بوين، نقدر اي بوين نجرها كيف ما بغيت. حطوا معايا ملي كيكون مازال بارامتريك راه يلاه كيعطيني نتحكم ليه في اكس و زد و ايغريك، يعني الطول والعرض والارتفاع. ملي كيرجع اديتابل كيولي ديك الساعه عاطيني نتحكم في لوبجي ديالي كيف ما بغيت. باغ اكزومبل هنا مود اغير نقدر ناخذ لي زاغير حتى هو ونيتيري كيف ما بغيت. مود بوليغون نفس الشيء، يعني داكشي علاش كنقولوا مثلا اوبجي بارامتريك اي اوبجي ايديتابل، صافو دير كنقدر نتحكم فيه نعجنو كامل كيف ما كنقولوا، يعني بهذا المصطلح ديال الدارجه نقدر نعجن فيه كيف ما بغيت. ملي كيكون مازال بارامتريك كيولي عندي يلاه عطيني نتحكم ليه في الطول ديالو، في لارجور ديالو، في لاوتور، يعني ما عطينيش بزاف ديال كيف تنقولوا حنايا ديال لي بوسيبيليتي. فوالا دونك غادي نحاول نرجعو كيف ما كان. انا درت لكم هاد المساله غير باش نشرح لكم يعني لا ديفيرونس اونتر اوبجي بارامتريك اي اوبجي بوليغونال. ان شاء الله نكملوا ليكزيرسيس ديالنا. دونك هنا اول حاجه غادي ندير غادي نحاول ناخذ كيب واحد اخر، كيب الثاني اللي غيمثل ليا لوفيرتير، يعني هو اللي غادي يمثل ليا هاد البوابه هادي. يعني عندي ان فيترين هنايا اللي غتكون فيكس، وعندي واحد لابورت اللي كتحل دوبل. دونك غادي ناخذ الكيب ديالي الثاني وغادي نعطيه لا طاي، عندي نورمالمون 4 متر في لا لارجور. دونك انايا غادي نحاول نخلي غير 50 من هنا و 50 من هنا، هي 1 متر وغتبقى ليا 3 متر كامله اوفيرتير. دونك غادي نجي كيب هنا لوبجي ديالي كيف مشيو معايا مازال بارامتريك، دونك غادي نعطيه في لا طاي اكس اللي هو لاكس اللي بالاحمر 300، غادي نعطيه في ايغريك 250 وغادي نعطيه بزاد نورمالمون 300. انا نقول لكم علاش. من بعد ما كنعطي هاد لاطاي هادي ندير نفس العمليه اللي درت في الكيب الاولاني باش طلعته في النيفو 00. هاد الكيب هذا عطيته 225 الى عقلتو معايا. هنا ما بانوش ليا لي بارامتر، علاش؟ حيت مازال واخد مود بوليغون. دونك باش يتافيشاو ليا لي بارامتر اللي انا درت كيخصني نسيليكسيوني الكيب ديالي وناخد مود موديل. ها هما دابا عاد بانوا ليا. دونك عندنا 225. دونك الكيب الثاني اللي خديت شحال فيه 250 في لاطاي ايغريك ديالو، دونك خاصني نعطيه لا مواتي ديالو اللي هي 125. فوالا سي بون. دونك نديرو ان شاء الله هاد العمليه هادي ونكمل معكم ان شاء الله السيكونس الثاني.